قلنا تهبط la flèche وتطلع الكابل. كان activé نا عم في زوج خضر مع بعضها. لازم هنا تكون في 33، الزاوية 33. ومن بعد نحي هكذا سكر هكذا هذا نحي. قلنا هكا ت activer rapide câble، هكا تفيكسيه القفله هذه تفيكسيه، والله هنا تقعد تشاد تطلق تطفى تطلق تطفى، والله انا هنا تفيكسيه direct. باش تخرج تيلسكوب لازم في 70، لازم في الزاوية 60. عندنا accélérateur frein، عندنا frein rotation. عندك هنا شحال تقدر تهز tonnage، وهنا شحال راك هاز. عندنا ال pourcentage تاع التلسكوب. Alors باش ت activer télescope ها والله احمر، نجي ن activer ه من هنا اوتوماتيك تطفى la flèche ويشعل التلسكوب. ها طفى la flèche رجع التلسكوب. نجي لهنا التلسكوب، الرسمة تاع التلسكوب ها م activé. هنا تخير la flèche الاولى، الزوجة، الثالثة، الرابعة ولا الخامسة، تخير. كيما تحب، تحب غير زوج برك. هنا ما كنسيو وحده، والحساب يبدا من الصغيرة للكبيره. هذه الاولى، الزوجة، الثالثة، الرابعة، الخامسة. الخامسة هي الصغيرة. ايه هي الصغيرة الاخرى كلها. الناس هاي تعكسها يقول لك هي الاولى، هي الخامسة. هي الاولى منا ولا اللي؟ لا الاولى اللي راها لداخل الكبيرة، والخامسة هي الصغيرة. الخامسة اللي لاصق فيها ايه هذيك هي الخامسة مش الاولى. Alors sélectionner دير entrée، ممنوع تخرجها كيما هكا، راه يولي هكا manuel، هكا manuel ال robot انت ما تقدرش، لازم تعرف واحد ال pourcentage هنا باش توليها manuel. بصح انت كي sélectionner دير entrée، soit sécurité زوج، ثلاثة، أربعة، انت على حسب، soit 100 ولا كيما تحب. هنا قلنا نسيو وحدة ديرو entrée. اصلا هنا راه يوريك، راه شوف كي درنا هنا راه signaler بلي هنا دير entrée، الضوء شاعل، دير entrée ها تفضل، او هنا ولا اوتوماتيك. نجي لهنا ندز المانيطه منا، ها الروبو يطلع. ما تطلقش يدك حتى ترجع هنا الاصفر، راهو هنا عادوا هنا كله خضر، وهنا عاد رجعت حمراء في الروج. نجي لهنا نعاود نقلب ب la flèche، automatique راحو. شو كي ناكتيفيه يعاود يرجع. دير escape اخرج. عندنا هنا l'axe rotation، هكا تهبط هكا تطلع. تفتح تخرج. نجيو نعاود نرجعو ندخلو التلسكوب، نرجعو l'axe. شوية وبركة عاود رجع. انا نسيو les contrepoids نمشي. ها؟ contrepoids. انا نهبط انا ممكن شفنا sécurité. لا. ها؟ لا لا كيف؟ لا لا روح عليك. يا حسن وش فيك قاعد تخاف؟ لا لا بحر عليك كاع والله ما راه علي بيه. لا لا عليك انت sinon. لا لا والله ما يدوخنيش انا، هاتوا لي الرب. نجو لهنا ولازم هنا تكون في ال zéro. هاي la flèche تبين لك باللي نجو contrepoids. Contrepoids ساهل، عندنا هنا هاك تهبط الليفيرا. روح سوي الليفيرا. هاك روح سوي. فريد عاود طلع وهبط. عاود هبط. صافي. عندنا هنا تسكر تغلق وهكا وطلع وهنا تطلع. انا مش حاب نلزم خاطر راني ندير له نطلع لي فيرا. كي تهز ال contrepoids تكليكي شحال راك هنا، تعاود ترجع لهنا ال F كذا وتشوف شحال هاك هزيت ودير entrée. Alors bon نعاودو نطبقو. عاود طلعت لي contrepoids، طلعت لي فيرا. اي طلع. هنا في الزاوية 180 وهبط l'axe. Freiner. نجو هنا ندخلو التلسكوب، ناكتيفو القفلة، ترجع هذه تجينا دير هنا في ال zéro، دير entrée هاي اوتوماتيك. جبد المانيطة عندك هنا. الهبطة ما تكسيري ليش، طلع accélère. هنا تكليكي rapide télescope. Rapide الاخر تعاود تقلب القبلة، تقلبها flèche باش نطبقو في. قلنا toujours لازم يكون في 33، الزاوية 33.